أول شيء بحب مسي قناة بزاف TV، مساء الخير عليكم، مساء الحب، مساء السلام، مساء الأمن والأمان عليكم. طبعا نحن هلأ موجودين بمطعم درج الياسمين، عايشين أجواء جميلة، رجعنا للزمن الجميل، زمن الحب. نحن بحاجة لهيك شيء بهذا الزمن. ومن أحب القصائد لقلبي قصيدة أحن إلى خبز أمي وقهوة أمي ولمسة أمي. طبعا مثل ما بنعرف شاعرنا من لما اعتقل في سجون الاحتلال، حتى لما أنا عم بقرأ القصيدة عم بتخيل شاعرنا وأمه قد إيه يعني هي الأجواء الحلوة اللي عيشونا إياها لما كان عم تحضر له الخبز لتقدم له إياها بالسجن، ففجأة إجوا وتلفوا الأكل منه المعتقلين، فحس بحزن شديد. فالأم حزنت كتير، والشاعر محمود شاعرنا فحب يعبر عن هذا الحزن ليكتب بمنديل صغير ليعبر عن حبه لأمه على هالقهوة على هالخبز. ومع هيك يعني وصلت تحية من القلب إلى القلب.